ها جنازة على الجسور. جاوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. جنازة على الجسور، جنازة على الجسور. جنازة على الجسر، جوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. جنازة على الجسر، جوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. ابن ربع الطاغ هم اللي يمنعونه. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. واليوم الدواعش راد يرجعونه. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. ابن ربع الطاغ هم اللي يمنعونه، واليوم الدواعش راد يرجعونه. ألف صدام والله ما يخوفنا، لو مليار داعش خليه يسمعنا. ألف صدام والله ما يخوفنا، لو مليار داعش خليه يسمعنا. جينا سحوف مشاية، الدرب ترفرف. سحوف مشاية، الدرب ترفرف الراية، الدرب ترفرف الراية. نشيع نعشك احنا اليوم مشاية، جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. الموسى الكاظم احنا اليوم عناية، جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. نشيع نعشك احنا اليوم مشاية، جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. الموسى الكاظم احنا اليوم عناية، جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. نشيع نعشك احنا اليوم مشاية، جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. الموسى الكاظم احنا اليوم عناية، جنازة على الجسور. الجعفرية حزنت والله يا مولاي، تلطم على الراس البابك يا رجواي. الجعفرية حزنت والله يا مولاي، تلطم على الراس البابك يا رجواي. وين بابا هالين نموت وما نرجينا، وين بابا هالين نموت وما نرجينا. جنازة على الجسر، جوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. جنازة على الجسر، جوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. ابن ربع الطاغ هم اللي يمنعونه. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. واليوم الدواعش راد يرجعونه. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. ابن ربع الطاغ هم اللي يمنعونه، واليوم الدواعش راد يرجعونه. ألف صدام والله ما يخوفنا، لو مليار داعش خليه يسمعنا. ألف صدام والله ما يخوفنا، لو مليار داعش خليه يسمعنا. جينا سحوف مشاية، الدرب ترفرف. سحوف مشاية، الدرب ترفرف الراية، الدرب ترفرف الراية. البس ثياب الحزن، السهر ويانا تويل. الهندسة الصوتية والتوزيع بهاء الغانمي. بقلم الشاعر الحسيني جاسم عبد الواحد القريش. توزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجو. جنازة على الجسور، جاوين اهاليها. جنازة على الجسر، جاوين اهاليها. جنازة على الجسور.